السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة أبعثها لقلوبكم وأرواحكم عبر هذه الحلقة. موضوعنا إن شاء الله لهذا اليوم هو عن المعاناة والمختارون من خلال فلسفة كارل يونغ الذي يقول أنها رحلة نحو التكامل والتميز. فتابعوا معي. يقدم كارل غوستاف يونغ مؤسس علم النفس التحليلي رؤية عميقة لفهم معاناة الأشخاص الذين يعتبرون من المختارين أو مميزين في حياتهم. فوفقا لكارل يونغ فإن هذه المعاناة ليست عقبة عشوائية، بل هي جزء أساسي من رحلة التكامل النفسي والتميز الذي يميز حياة بعض الأشخاص. ويرى يونغ أن المختارين سواء كانوا عباقرة، روادا أو أشخاصا ذوي حساسية نفسية عالية يواجهون تحديات فريدة تنبع من طبيعة وعيهم المختلف وعلاقتهم المعقدة مع اللاوعي الجمعي والنماذج الأصلية. وفي هذه الحلقة سوف أقدم لكم تحليلا شاملا سنستكشف من خلاله الأسس النظرية ليونغ حول معاناة المختارين، بدءا من مفهوم اللاوعي الجمعي والنماذج الأصلية، مرورا بمراحل عملية التفرد، ووصولا إلى الأدوار الاجتماعية والنفسية التي يلعبها هؤلاء الأشخاص. وسنناقش أيضا كيف أن الصراع مع الظل والأنيما والأنيموس والتناقض بين الشخصية الظاهرة والذات الحقيقية كلها عوامل تساهم في معاناتهم. كما سنتطرق إلى الجانب الروحي والوجودي في نظرية يونغ، وكيف أن هذه المعاناة قد تؤدي في النهاية إلى تحقيق الذات والإبداع العظيم. وإليكم الآن الأسس النظرية لمعاناة المختارين من خلال نظرية كارل يونغ. أولاً، اللاوعي الجمعي والنماذج الأصلية. ويعتبر مفهوم اللاوعي الجمعي من أهم إسهامات يونغ في علم النفس، حيث يرى أن هناك طبقة من النفس البشرية تتجاوز التجارب الشخصية لتشمل تراثاً نفسياً مشتركاً للبشرية جمعاء. هذا اللاوعي الجمعي يحتوي على ما يسميه يونغ بالنماذج الأصلية، وهي أنماط عالمية من التجربة والإدراك تتجلى في الأساطير، في الأحلام والأعمال الفنية عبر الثقافات المختلفة. وبالنسبة ليونغ فإن المختارين هم أولئك الذين يكون اتصالهم باللاوعي الجمعي أكثر حيوية وعمقا من الشخص العادي. هذه العلاقة الوثيقة رغم ثرائها تجعلهم يعانون من عدة نواحي. أولاً، تكون لديهم حساسية مفرطة للرموز والنماذج الأصلية، حيث يدركون القوى النفسية العميقة التي قد لا يلاحظها الآخرون، مما يعرضهم لضغوط نفسية غير مألوفة. ثانياً، التناقض بين المتطلبات الاجتماعية والرؤى الداخلية، فهم غالبا ما يجدون أنفسهم في صراع بين ما يتطلبه المجتمع منهم وبين ما تكشفه لهم رؤاهم الداخلية. ثالثا، التفرد مقابل الانتماء. تشير نظرية يونغ هنا إلى أن عملية التفرد، وهي السعي لتحقيق الذات الكاملة، تتطلب من الشخص أن يميز نفسه عن الجماعة، مما قد يؤدي إلى الشعور بالعزلة والغربة. وعملية التفرد عند كارل يونغ فهي الرحلة التي يمر بها الشخص لاكتشاف ذاته الحقيقية وتكامل جوانب شخصيته المختلفة. بالنسبة للمختارين، هذه العملية تكون أكثر حدة وتعقيدا، مما يفسر معاناتهم.
أولاً، مواجهة الظل أو الشادو. يجب على الشخص أن يواجه ويقبل الجوانب المظلمة من شخصيته التي كان يرفضها أو يكبتها. بالنسبة للمختارين، هذه المواجهة تكون أكثر إيلاما، لأنهم يدركون عمق وقوة هذه الجوانب في أنفسهم. ثانياً، التكامل بين الأنيما والأنيموس. يجب على الرجل أن يتقبل جانبه الأنثوي الذي يسمى بالأنيما، وعلى المرأة أن تتقبل جانبها الذكوري الأنيموس. هذا التكامل يكون صعباً خاصة للمبدعين الذين غالباً ما يتمتعون بحساسية تتجاوز الأدوار الجندرية التقليدية. ثالثاً، تحقيق الذات. الهدف النهائي لعملية التفرد أو التميز هو تحقيق الذات، حيث تتوحد جميع الجوانب المتناقضة في الشخصية. وهذه الرحلة شاقة جدا وتتطلب شجاعة نفسية كبيرة، خاصة للمختارين الذين تكون رؤيتهم أكثر وضوحا وعمقا من الأشخاص العاديين. إليكم الآن بعض علامات معاناة المختارين في ضوء نظرية يونغ. هناك صراع بين الشخصية الظاهرة والذات الحقيقية، وهنا يشرح يونغ مفهوم القناع الذي نرتديه في تعاملاتنا الاجتماعية. بالنسبة للمختارين يكون هذا الصراع أكثر حدة. التناقض الحاد، لأن المختار يشعر غالبا بفجوة كبيرة بين صورتهم العامة وحقيقته الداخلية، مما يؤدي إلى معاناة مستمرة. ضغط التوقعات، فالمجتمع قد يفرض عليهم أدواراً لا تتوافق مع طبيعتهم الحقيقية، مما يخلق لديهم توتراً نفسياً مستمراً. ثم صعوبة التكيف، فقدرة المختارين على رؤية ما وراء الأعراف الاجتماعية تجعلهم أقل قدرة على الاندماج بسهولة، مما يعزز شعورهم بالاختلاف وبالمعاناة. ومن أهم جوانب معاناة المختارين عند يونغ العزلة النفسية، وهي نتيجة لعمق رؤيتهم واختلافها عن الرؤى السائدة. غالبا ما يشعر المختارون بأنهم غير مفهومين. ثانيا، الاغتراب عن الذات، في بعض الأحيان قد يبتعدون حتى عن أنفسهم في محاولة للتكيف، مما يؤدي إلى أزمات هوية. ثالثاً، الصعوبة في العلاقات. عمقهم النفسي وحساسيتهم المفرطة قد تجعل العلاقات الشخصية تحدياً كبيراً لديهم. أما فيما يخص الأزمات الروحية والوجودية، فبحسب كارل يونغ فإن المختارين غالباً ما يواجهون أسئلة وجودية عميقة، مثل صراعات دينية، فقد يمرون بأزمات إيمان أو بحث روحي مكثف، خاصة إذا نشأوا في بيئات دينية متشددة. أسئلة الوجود، فتساؤلاتهم حول معنى الحياة والموت تكون أكثر إلحاحا وعمقا من غيرهم. ثم البحث عن الحقيقة، إصرارهم على البحث عن حقائق تتجاوز السطح قد يعرضهم لصدام مع الأعراف والتقاليد. ثم يشرح بعد ذلك كارل يونغ العوامل النفسية العميقة لمعاناة المختارين، ويبدأ بحساسية الطفولة والتجارب المبكرة. ويؤكد يونغ على أهمية الطفولة في تشكيل الشخصية. بالنسبة للمختارين فهم يعانون غالبا من الحساسية المفرطة، وغالبا ما يظهرون حساسية غير عادية منذ طفولتهم، مما يجعلهم أكثر تأثرا بالصدمات. ثم الخيال الواسع، ميلهم للتخيل والعزلة في الطفولة قد يعرضهم للسخرية أو عدم الفهم.
وأيضا هناك التجارب الروحية المبكرة، فبعضهم يمر بتجارب روحية أو أحلام مكثفة في سن مبكرة، مما قد يكون مرعبا لهم. ثم يتحدث عن العلاقة المعقدة مع الأبوين، فبحسب كارل يونغ فإن علاقة المختارين بوالديهم غالبا ما تكون مصدر معاناة. هناك تضارب الشخصيات، قد يرون تناقضا بين الجانبين الظاهر والباطن لشخصيات والديهم. الصراع مع السلطة، علاقتهم بوالدهم كرمز للسلطة قد تكون متوترة، مما يؤثر على علاقاتهم اللاحقة. ويعانون أيضا من الافتقار إلى الفهم، فهم قد لا يحصلون على الدعم العاطفي الكافي لاختلافهم عن التوقعات الأسرية. ثم بعد ذلك تأتي مرحلة أخرى للمختارين، وهي النمو والإبداع والتحول من المعاناة إلى الإبداع. يرى كارل يونغ أن معاناة المختارين ليست عميقة، بل تتحول إلى مصدر إبعاد. فالتعبير الفني، كثير من الفنانين العباقرة عبروا عن صراعاتهم النفسية عبر الفن. والاكتشافات العلمية، فبعض العلماء الكبار قدموا إسهاماتهم نتيجة لرؤى ولدت من معاناتهم. القيادة الروحية، فالعديد من الشخصيات الروحية التاريخية مرت بتجارب معاناة عميقة قبل تحقيق إنجازاتها. والمرحلة النهائية في رحلة المختارين حسب يونغ هي التوازن. بعد المعاناة يصلون إلى حالة من التوازن بين جميع الجوانب المتناقضة في شخصياتهم. ثانيا، الحكمة، معاناتهم تمنحهم حكمة وفهما أعمق للطبيعة البشرية. ثالثا، الخدمة، فغالبا ما يكرسون أنفسهم لخدمة الآخرين بعد تخطي أزماتهم. وفي ختام الحلقة، وكما رأيتم فالمعاناة كانت رحلة نحو الذات، ويقدم لنا كارل يونغ رؤية متفائلة رغم واقعيتها حول معاناة المختارين. ففي فلسفته هذه المعاناة ليست عقوبة أو حظا عاثرا، بل هي رحلة ضرورية نحو تحقيق الذات والاكتمال النفسي، من خلال مواجهة الظل وتكامل الأضداد والمصالحة مع النماذج الأصلية. يتحول الألم إلى حكمة، والعزلة إلى إبداع، والاغتراب إلى تفرد. وتذكرنا نظرية يونغ هذه بأن أعظم النفوس غالبا ما تخوض أقصى المعارك، ليس في العالم الخارجي فقط، بل في أعماق النفس البشرية. ومن هذا الصراع الداخلي يكتشف المختارون ليس فقط ذواتهم الحقيقية، بل أيضا الجوهر المشترك الذي يربط كل البشر عبر اللاوعي الجمعي. وهكذا تصبح معاناتهم الشخصية بوابة لفهم أعمق للإنسانية جمعاء. وصلنا إلى نهاية حلقتنا لهذا اليوم. أشكر لكم حسن إصغائكم ومتابعتكم. ألقاكم في حلقة قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم.